ازيكم عاملين ايه؟ نعمل النهارده مع بعض سندوتشات ل10 دقايق بدون خميرة وبدون تخمير وبدون فرن. في 10 دقايق بس هتعملي ألذ وأطعم سندوتشات. يلا بينا نشوف المقادير ايه. في الأول كده معانا كوبايتين من الدقيق منخولين طبعا متعدد الاستخدام، ومعانا علبة زبادي، ومعانا 3 معالق كبار زيت ومية العجين، ومعايا معلقة كبيرة من السكر ونص معلقة بيكنج باودر ورشة من الملح، ومعايا معلقتين خل. بس كده. انزلي بقى بالسكر والبيكنج باودر والملح على الدقيق، وهاتي كمان كوباية الزبادي كمان حطيها عليهم، وكمان معلقتين من الخل. طبعا والزيت مش هنستخدمه الوقت خالص، هما بس 3 معالق بس من الزيت اي نوع، ممكن زيت عادي وممكن زيت زيتون. هنحط بقى ومعانا هنا ميه للعجين. انا هنا خدت حوالي كوبايه الا ربع من الميه، ما خدتش ميه كتير، وزي ما احنا متعودين حط الميه شويه بشويه علشان العجينه لو حطيت الميه كلها هتبقى سايله معاكي ومش هتبقى كويس. انا هنا بعد العجينه ما اتلمت شويه لحد ما يعني حطيت نزلت ب3 معالق زيت وهعجنها كده بس، وهلم العجينه وخلاص. انا كده لميت العجينه خلاص. هكور العجينه اللي معايا دي بقى، رشي بس على وشها كده رشه خفيفه خالص من الدقيق وكوريها بقى على طبق بقى عليه برضو رشه من الدقيق او صينيه، وابتدي كوري العجينه اللي معاكي دي الكور متساويه زي ما تحبي بقى، كبريها صغريها براحتك انت بقى، يعني على حسب حجم السندوتش اللي انت عايزاه. الطريقه سهله وبسيطه خالص ومش بتاخد وقت، يعني الموضوع ده كلياته ما اخدش معايا 10 دقايق، ما بتاخدش وقت خالص خالص. انا بقى بكور العجينه وبوريها لكم تاني بالشكل ده كده. انا كده خلصت كل كميه العجينه اللي معانا. خلاص بقى، بس هشيل كده العجينه دي بس كده حوالي دقيقتين بس عقبال ما ايه اجي احضر الحشوه اللي انا هحشيها. انا هنا معايا بقى الحشوه عباره عن ايه، براحتك بقى، الحشوه دي براحتك انتي. انا هنا حطيت زيتون، وحطيت فلفل بارد متقطع برضو مكعبات، وحطيت طماطمايه واحده بس. وهاتي كده كان عندي لانشون، حطيت برضو حتتين من اللانشون كده قطعتهم زي ما انت شايفه كده لحتت برضو صغيره كده وحطيتهم. الحشوة بقى دي زي ما انت عايزة براحتك، اي حاجة عندك او اي حاجة مثلا عايزة تبدليها مش بتحبيها وتحطي حاجة تانية بدلها، ماشي براحتك بقى، اي حاجة عندك. حطي بسطرمة، حطي جبنة، حطي لحمة مفرومة، براحتك خالص، اي حاجة. وحطيت انا كان هنا عندي حتة من الجبنة الموزاريلا برضو كانت عندي في الفريزر كده، انا برضو حطيتها. اي حاجة عندك حطيها بس. الحشوة اللي انا عملتها دي كانت في السندوتشات بجد كانت تجنن، يعني كلمة تجنن شوية عليها كمان، كانت طعامة والله العظيم كانت فظيعة. يعني انا ولادي خلصوها وقالوا عايزين تاني، كانت جميلة جدا والله العظيم الحقيقة. هاتي بقى كده على السطح اللي هتشتغلي عليه رشة من الدقيق، وهاتي اول كورة كده عملناها مع بعض، وابتدي افرديها كده، عفريها بس بالدقيق فوق وتحت كده وبالمشابة بس فردة بسيطة كده، مش قوي يعني. وخدي بقى من الحشوة اللي انت عملتها دي وحطيها كده في النص الكمية المناسبة اللي تناسبك، وحطي في النص وقفلي بقى السندوتش كده كويس. حاولي تقفليه كويس علشان ما يفكش منك ولا يفتح منك واحنا بنسويه، قفلي كويس. تمام اوي كده.
بالشكل ده كده. هاتي كمان واحدة كمان كورة من اللي عملناها، برضو عفري دقيق كده فوق وتحت، وهنفرد برضو، وحط الحشو في النص وقفلي، بس اهم حاجة تقفلي كويس. لو انت بقى محتارة تعملي ايه، وعلى فكرة كمان تنفع غدا، هي جميلة جدا بس هتضعف الكمية طبعا، لو غدا هتضعف الكمية. ماشية فطار وماشية عشاء وماشية غدا، جميلة جدا وسهلة واقتصادية ومش مكلفة، يعني بقلل الامكانيات. انا حطيت طماطمية واحدة بس، طماطمية واحدة بس انا خرطتها، وقرنين فلفل وحتتين لانشون وحتة جبنة موزاريلا، الموجود عندك في التلاجة حطيه. تعالي بقى انا هنا بعد ما خلصت كل الكمية هي دي وقفلتها تمام جدا، حطي بقى طاسة فيها زيت، تكون الزيت سخن، بس الزيت بعد ما يسخن تهدى النار. تمام، خدي بالك الزيت بعد ما يسخن تهدي النار، طبعا هو برضو ما يكونش زيت كتير قوي، مش نعوم الطاسة برضو زيت، لا. وعايزه اقولك السندوتشات دي اقسم بالله يعني ما شربت زيت، ما كانش فيها اصلا، واحنا بناكلها ما كانش فيها زيت تماما، يعني اللي يشوفها ما يقولش ان هي اصلا مقليه في الزيت. وهتجربيها بنفسك وهتحكمي وهتشوفي انا عندي حق ولا لا. يعني انتي اما انا قالتها وجينا ناكلها ما كانش فيها اي زيت خالص، كانت مصفيه تماما وما شربتش اصلا زيت. خلاص انا نزلت كده بالفطاير، طبعا اما الزيت سخن، الزيت دلوقتي النار هاديه، النار هاديه ليه؟ علشان السندوتشات اللي معانا تستوي، وطبعا الحاجه اللي في قلبها اللي هي مثلا الجبنه الموزاريلا برضو تسيح. هي كده احمرت واستوت من ناحيه، فانا قلبت على الناحيه التانية، وكانت مستويه جدا جدا، يعني كانت مستويه خالص، ما كانتش معجنه ولا اي حاجه من قلبها. يعني حاولي تحمري كل الجوانب بتاعتها كده. طبعا انا طلعت وحطيت غيره. طبعا هتفضلي تعملي تقلي في الزيت كده او تسويها في الزيت لحد ما تخلصي كل الكمية اللي معاكي دي. الطريقة سهلة وبسيطة خالص ومش بتاخد اي وقت خالص، في 10 دقايق بس هتعملي احلى سندوتشات لولادك. لو انتي محتارة او جعانين او مستعجلين هتعمليها بكل سهولة، سهلة جدا وبسيطة جدا ومش بتاخد وقت ومش مكلف. يا ريت بقى لو الوصفة عجبتك وما اشتركتش في القناة اشتركي في القناة وفعلي الجرس علشان كل حاجة بعملها توصلك.